السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في درس جديد. الدرس ديال اليوم غادي يكون في الجرامر اللي هو the passive voice. the passive voice في اللغة الإنجليزية كيعني المبني للمجهول، يعني كيفاش كنحولو فيرب أو لا فعل من the passive voice من الactive voice للpassive voice، يعني من المبني للمعلوم للمبني للمجهول. إذن بالنسبة للتعريف، the passive voice is used when the focus is on the action، يعني كتستعمل passive voice ملي تيكون التركيز على الأكشن أكثر ما تيكون على شكون اللي دار هذاك الاكشن او لا هذاك الفعل. It's not important or known however who or what performing the action. وبالنسبه الى كنا حنايا غادي نحولوا فعل من المبني للمعلوم للمبني للمجهول، هادو هما الخطوات اللي غادي نديرو. الخطوه الاولى the object of the active sentence becomes the subject of the passive sentence، يعني كل جمله كما كتعرفوا تيكون فيها subject plus verb plus object، يعني subject plus verb plus object. حنا كما قلنا هنايا the object of the active sentence اللي هو هذا becomes the subject of the passive sentence، يعني الأوبجيكت كنحولو تيولي بلاصة السبجيكت. هذه هي الخطوة الأولى. الخطوة الثانية the finite form of the verb is changed، يعني الزمن ديال الفعل أو لا التركيبة ديال الفعل كتبدل. كيفاش؟ كتولي بحال هاد الطريقة هادي to be plus the past participle، يعني كنزيدو على الverb to be، حنا كنجيبوها كنزيدوها من عندنا في القاعدة زائد the past participle ديال الفعل اللي كان عندنا في الأصل. كيفاش؟ يعني الverb to be should be conjugated in the active voice verb tense، يعني إلا كان عندنا مثلا الverb to be مصرف في البريزنت، بالتالي يعني الverb ديال الactive voice مصرف في البريزنت، بالتالي خصنا نصرف الverb to be في البريزنت. كان مصرف في الباست، الverb to be كنصرفو في الباست، يعني الزمن اللي كان هو مصرف فيه هذا الفعل هذا كنصرفو فيه الverb to be plus the past participle، يعني زائد الباست participle ديال الفيرب. بالنسبه للخطوات راه حاليا تيبانوا ما واضحينش مزيان، ولكن كاينه واحد الطريقه اخرى اللي شرحت بها اللي غادي تبان لكم بواحد الشكل اللي هو بسيط. بالنسبه للخطوه الثالثه the subject of the active sentence اللي هو هذا becomes the object of the passive sentence after the by، يعني السبجيكت تولي هو لي اوبجيكت بعد من باي، كنديرو باي بلس السبجيكت اللي كان في الاصل. or is dropped، اش كتعني is dropped او لا كنحيدوه بصفه عامه، امتى كيتحيد؟ بالنسبه للسبجيكت عندنا جوج انواع ديال السبجيكت، سواء تيكون ادفيرب يعني او لا كلمه، بحال مثلا the teacher the car my mother my father، هادو كلهم كلمات ماشي ضمير. وكاين النوع الثاني هو subject pronouns، يعني ضمائر. شنو هما الضمائر؟ I he she it you they we. الا كان السبجيكت عباره عن كلمه فاننا كنحولوها لبلاصه الاوبجيكت وكنديرو قبل منه باي. مثلا كانت هنايا the car كنديرو باي the car، كان هنايا teacher كيولي باي the teacher. في حالة كان السبجيكت عباره عن subject pronouns ضمير، بحال مثلا هي ما كنديروش باي هي، كنحيدوه، ما كنديروش باي، ما كنديروش السبجيكت، صافي كنكتفيو بالاوبجيكت يولي بلاصه السبجيكت، كنوصلوا للفيرب صافي وكنحبسوا. اذا هادو هما الخطوات اللي كنطبقوا باش ندوزو من الاكتيف فويس للباسيف فويس. بالنسبه لطريقه سهله باش تبان لكم بشكل واضح، عندنا هنايا هو الاكتيف فويس، يعني هاد الجمله هادي هي الاكتيف فويس. عندنا سابجيكت بلاس فيرب، هاد الفيرب تيكون في واحد التنس يعني مصرف في واحد الزمن، بلاس دي اوبجيكت. قلنا الخطوه الاولى الاوبجيكت اللي عندنا في الاكتيف فويس كان كيولي هو السابجيكت في الباسيف فويس، يعني كنجيوه من هنايا لهنايا، ما كنبدلوش الصيغه ديالو، ما كنبدلوش فيه شي حرف، ما كنزيدو عليه والو، كنبدلو ليه البلاصه، كنبدلو ليه المكان ديالو فقط the place. كيولي هنايا كان سابجيكت كيولي هنايا اوبجيكت، كيولي هو اللي سابق، عفوا كان اوبجيكت كيولي سابجيكت، كان في الاخير ديال الجمله كيولي في الاول ديال الجمله، صافي. المرحله الثانيه غنمشيو للفيرب. نفترض مثلا هذا الفيرب هذا مصرف في البريزنت، اول حاجه كنديروها كناخذوا هذا البريزنت ديال الفيرب، كناخذوا التنس يعني كناخذوا الزمن ديال الفيرب كنصرفوا فيه الفيرب تو بي. كما قلت لكم الفيرب تو بي كنجيبو من عندنا حنايا، ماشي كاين في القاعده، ماشي مثلا واش ممكن نزيدو ولا ما نزيدوش، لا، بز منك خصك تجيب الفيرب تو بي وكتصرف فيه الزمن اللي كان مصرف فيه الفيرب الاولاني. نفترض مثلا عندنا الفيرب هنايا بلاي، وهذا بلاي مصرف في البريزنت، بالتالي الفيرب تو بي غنصرفوه في البريزنت. عندنا اولا عندنا بلايد مصرف في الباست، بالتالي الفيرب تو بي غنصرفوه في الباست. اش كنزيدو ليه في الاخير؟ بلس ذا باست بارتيسيبل ديال هذا الفيرب، يعني هنايا كان الفيرب مصرف
هنا تيولي في الباست بارتيسيبل. ومن بعد كنديرو الاوبجيكت. شنو هو الاوبجيكت؟ هو السابجيكت اللي كان في الاول قبل منه باي. يعني كما قلت لكم في الاول كان كلمه كنديرو باي هذيك الكلمه، كان اوبجيكت يعني سابجيكت برونونس كنحيدوه بصفه عامه، كنحيدو هو لا باي ما كنديروش. اذا هادو هما الخطوات اللي كنديرو ملي كنبغيو نتحولوا من الاكتيف فويس للباسيف فويس. نعاود، اول تغييرات كنديروها كناخذوا الاوبجيكت تيولي هو السابجيكت، السابجيكت تيولي هو الاوبجيكت وكنديرو قبل منه باي. كنمشيو للفيرب، الفيرب تيكون مصرف في واحد الزمن، مثلا الباست بيرفكت او لا الفيوتشر. كناخذوا هذا الزمن هذا كنصرفوا فيه الفيرب تو بي هو الاول، عاد في الاخير كنزيدوه ذا باست بارتيسيبل ديال الفيرب هذا اللي كان عندنا في الاصل. صافي. بالنسبه للباست بارتيسيبل راه كنا شرحناها في ريجولار او ريجولار فيربس. كنمشيو الاخر ديال الكتاب ديالكم ديال المقرر ديال اللغه الانجليزيه كتلقاو البيس فورم يعني الانفينيتيف، كتلقاو سيمبل باست عاد الباست باست بارتيسيبل ديال الفيرب. اذا بالنسبه للاكزامبلز عندنا هنا شي امثله. المثال الاول عندنا subject verb object. السبجيكت هو غاري، الفيرب هو بلايز، الاوبجيكت هو فيديو جيمز. قلنا اول حاجه كنديروها ملي غندوزو من الاكتيف فويس للباسيف فويس هي غناخدو هاد الفيديو جيمز كتولي هي السبجيكت. اذا فيديو جيمز كتولي هي السبجيكت كنبداو بها. من بعد كنمشيو للفيرب، ها هو فاش نصرف in the present. بالتالي غناخدو هاد البريزنت هذا غنصرفو فيه الفيرب to be. شنو هو الفيرب to be في present؟ I am, he is, she is, you are, we are, they are. اذا هنايا شنو غنديرو are. علاش؟ لحقاش عندنا فيديو جيمز. فيديو جيمز هو plural يعني جمع، معليش نقولو فيديو جيمز is، غنقولو فيديو جيمز are بلس the past participle ديال الفيرب الاصلي. الفيرب الاصلي هنايا هو play، الباست participle ديالو هي played لحقاش regular verb by Gary. يعني هاد باي زدناها وزدنا Gary كان subject ولا هو الاوبجيكت. كما قلت لكم Gary هو عباره عن كلمه، بالتالي غنديرو by Gary. بالنسبه للمثال الثاني they broke the window. عندنا السبجيكت هو they، الفيرب هو broke، the window هو الاوبجيكت. اول حاجه the object غادي يولي هو subject يعني the window غادي يجي هنايا بلاصه subject. ثاني حاجه الخطوه الثانيه غنمشيو للفيرب، الفيرب هو broke فين مصرف هو الفيرب break in the past، الاصل ديالو هو break مصرف في الباست. بالتالي اول خطوه غنديروها غناخدو هاد الباست هذا غنصرفو في الفيرب to be. الفيرب to be هو was in the past. كنقولو I was you are they are we are، لا كنقولو I was you were they were we were. بالنسبه للسبجيكت الاخرين I he she it كنقولو was. عندنا هنا the window نقدر نعوضوها باش ب it، يعني غنقولو it was the window was broken plus the past participle ديال broke اللي هي broken. هنا ما درناش by they كما قلت لكم انا في الاول. الا كان السبجيكت عباره عن pronouns يعني عن ضمير ما كنديروش by they، هذه غلط. يكفي اننا نقولوا the window was broken صافي والمعنى تيكون كامل. اذا كان هذا هو الدرس ديال the passive voice. دابا غادي نشوفوا بعد tenses، يعني غير امثله ديال tenses. نتوما خاصكم تكونوا عارفين tenses لحقاش اهم حاجه في هذا الدرس هذا وماشي غير في هذا الدرس، في الغالبيه ديال الدروس ديال اللغه الانجليزيه هما tenses، هما الازمنه راهم ساهلين. وكما قلت لكم كما وعدتكم غندير واحد الفيديو خاص بهاد tenses غادي نشرحوهم كاملين يعني من الباست حتى الفيوتشر والقواعد ديالهم والستراكشر الى اخره. اذا بالنسبه لبعض الامثله ديال tenses، المثال الاول عندنا مثلا هنايا simple present. هذا simple present. عندنا الاكتيف فويس هو هذا Adam writes a letter. زدنا اس على رايت لحقاش عندنا ادم يعني كنقولوا ادم اولا هي، كنقولوا هي writes I write he writes a letter. هذا الاكتيف فويس. الا غنحولوا للباسيف فويس هنايا شوفوا الليتر كانت الاوبجيكت ولات سبجيكت، ادم كان سبجيكت ولا اوبجيكت وزدناه باي. من بعد غنمشيو للفيرب، الفيرب هو writes. writes فاش مصرف in the simple present. بالتالي جبنا الفيرب to be صرفناه في simple present وزدنا عليه الباست participle ديال writes اللي هي written. اذا غنقولوا a letter is written by Adam. المثال الثاني ديال simple past، عندنا الاكتيف فويس ادم نفس الجمله ادم wrote a letter. عندنا wrote هو write in the past. ملي غادي نحولوا يعني التغييرات اللي كنديروا دائما الاوبجيكت غادي يولي سبجيكت، السبجيكت غادي يولي اوبجيكت. عندنا الفيرب مصرف في simple present simple past، بالتالي غنجيبوا هاد simple past غنصرفوا في الفيرب to be
اللي هو was او لا were. في هذه الحالة a letter was، مغاديش نقولو a letter were، نقولو a letter was it was plus the past participle هي written. كما كتلاحظوا راه الباست participle ديما، يعني الفيرب الاصلي ما كديرش شي صيغه اخرى من غير الباست participle. مثال الثالث عندنا الفيوتشر سيمبل. الاكتيف فويس ادم will write a letter. بالنسبه للباسيف فويس غنقولوا a letter will be written by Adam. شنو هو القاعده ديال الفيوتشر سيمبل؟ will plus infinitive. بالتالي هنا غنقولوا will plus l'infinitive ديال الفيرب to be، اذا will be plus the past participle ديال الفيرب الاصلي write اللي هي written. هنا عندنا present perfect. Adam have written a letter. شنو هو present perfect؟ هو have plus past participle. اذا ملي غنحولوا التحويلات اللي كنديروا دائما غنجيو للفيرب، عندنا have written هو past perfect، بالتالي present perfect، بالتالي الفيرب to be غنصرفوه في present perfect. شنو نقولوا؟ have been written. اذا have plus past participle الفيرب to be زائد past participle ديال الفعل الاصلي اللي هي written. بالنسبه للباست بيرفكت نفس الحاجه had written، وبالتالي غنقولوا had been written. وعندنا كذلك الفيوتشر بيرفكت اللي هو will have written، غنقولوا will have been written. يعني هاد القواعد هادو وانا غادي نشرحهم مستقبلا، غنشرحهم في شي فيديو اللي قريب باش تكونوا عارفين، تكون عندكم فكره على تنسز. اللي كان عارف تنسز من الاول راه مزيان، غادي يجيه الدرس ساهل وبسيط. يعني هي مساله قواعد فقط، ما كاينش شي حاجه اللي غتجيب شي حاجه اللي ما كايناش، فقط طبق القواعد وغادي تكون حصلت على الجواب الصحيح. اذا كان هذا هو الدرس ديال الباس فويس، ونتمنى تكونوا فاهمين بشكل اللي هو واضح. بالنسبه اللي عنده شي تساؤل واللي ما فهمش واللي بغى اعاده الدرس يقدر يخليها في التعليق ونعاود الدرس يعني بدون مشاكل. اذا كان هذا هو الدرس، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ودرس جديد، وبالتوفيق للجميع.